20. ده اخر مره كسب 95 جنيه. فتعالوا نشوف المنافس بتاعه كرتونه منه هتكسب كام. مش وجه. اوه اخيرا يا جدعان فلوس. 5 جنيه. اول 5 جنيه يا جماعه، عايزينكم تعدوا عشان نعرف الفيديو ده نكسب قد ايه. بص يا جماعه، خمسايه كمان اهي. اوعى اوعى على العز يا جماعه، هم عشموا المال الحلال اهو. الله اكبر. والله يا جماعه وحشتني الورقه دي، بقالي كتير ما بشوفهاش. هلا هلا هلا. خسرانه بس انا افتكرتها كسبانه عادي، افتكرتها 10 جنيه والله. خلاص 20. الله اكبر 20 يا جماعه. بيعوضونا بتعلى. ها خمسة بعد كده 10 بعد كده 20. ها 5 جنيه. بصوا 5 جنيه. الكرتونه دي فل الفل، والبسكوت ده 100 100.